السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمتابعين ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد وحساب جديد بطبيعة الحال بالنسبة للبنت البيضاء. تسليم الله، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل على الحبيب الشفيع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العار على الله، العار على رجال الله، العار على مالين النوبة، العيط على مالين النوبة، العيط على مالين الساعة، العار على رجال الله. حنا مزاوقين في الله، حنا مزاوقين في رجال الله. معك اختي اليوم البنت البيضاء، اليوم الحساب ديال البنت البيضاء ان شاء الله باذن السميع العليم. غنحسبوا لها بالحساب ديالها الملكة باذن السميع العليم. ها قلبك كتخمك باش ياتيك الله، قلبك كتخمك باش ياتيك الله، قلبك كترقك باش ياتيك الله. اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل على الحبيب الشفيع. البنت البيضاء اخيتي راك كتسناي شي واحد من ركوب الحديد، اما خطبه اما عرس، اما شي حاجة، كتسناي شي حاجة ديال الحلال، ولا كتسناي شي حاجة ديال شي ثقيلة من خبر تليفون على شي واحد كيركب الحديد ولا شي واحد قاطع البحر. سلم الله، مازال عندك الزهرة والنصره، ومازال عندك شي اوراق معقدين، ومازال عندك شي مسائل، شي طريق ديال شي بحر او شي حاجة غتشديها، شي سفره ان شاء الله غتكون لك بالخير والتيسير. مازال حايده حيره مع الشغل ديال رجال الله، واقفين لك تسلم الله الملوك كاملين، واقفين لك الشغل ديال رجال الله كله واقف معاك. عندك بالزهر والنصر، ولكن عندك شي جوج ديال العكوس وعندك شي جوج ديال التابعة. مازال خير كبير غيطيح في يديك ما شاء الله من بين الطلقات. مازال عندك شي حاجة غتسمعيها على عديانك بالزهور والنصر. شي وحدين كانوا تابعين، كل شي وحدين كانوا كيأديو، كل شي وحدين كانوا باغيين لك الأذية، مازال غتسمعي لهم اخبار، مازال غتسمعي لهم اخبار الشر. وبالنسبة لك انت اخبار الخير، مازال غيكون ان شاء الله غير الخير والتيسير. عندك شي واحد حتى شي حوايج ديال الطابله ديال المخزن ولا شي ورقة ديال الطابله ديال المخزن. بالنسبة للبنت البيضاء اللي كتخدم حمو، حضر راسك هاد الشهر، حضر راسك هاد الشهر ان شاء الله اللي داخل من الشغل والحساب ديال حمو غيجيك شوية قاصح، ولا غيجيك الشغل حتى ديال العتبة. عندك حتى انت اللي انت معاها في الدار او شي حاجة، عندكم حتى الشغل ديال حمو. بالنسبة للبنات اللي عندهم حمو تسليم الله، ما عندكمش حاجة ديال الوراق ان شاء الله فيها العكوس، ولكن غتكون ان شاء الله باذن السميع العليم ومزيانه. وحتى البنت اللي كتفكر، البنت البيضاء اللي كتفكر قطوع البحر، مازال عندك شوية بعيد، ولكن خصك تصبري، خصك تصبر هاد البنت البيضاء. بالنسبة للبنت البيضاء اللي عندها قطوع البحر او اللي عندها الذكر قاطع البحر، خصها تصبر، حيتاش المسائل ديالكم راها مازال موقفه لحد الان. اللهم صل على رسول الله، اللهم صل على الحب الشفيع. بالنسبة للبنت البيضاء اختي، كنقول لكم ديما البنات، حاولوا انكم تفسخوا، حاولوا انكم تقدوا مسائلكم، حاولوا انكم تخدموا رجال الله ديالكم بالصفا والنية. اهم حاجة هي النية، واهم حاجة هي تخدموا رجال الله ديالكم بالنقاوه والهداوه وبالمسائل ديالها كما ينبغي. لحقاش الا بقيتو كترونوا راكم ما غتخرجوش شي مسائل اللي مزيانه، خصوصا في المسائل ديال رجال الله. كيخصها المسائل الثبات، وكيخصها الهدنة، وكيخصها كل حاجة مزيانه، وكيخص النقا، وكيخص المسائل ديالكم تكون مزيانه. اللهم صل على رسول الله، اللهم صل على رسول الله. البنت البيضاء، البنت البيضاء اختي عندك كما قلنا الشغل ديال قطع البحر ولا الشغل ديال رجال الله والشغل ديال العتبة ديالك مرون. اما كتسناو شي واحد قطع البحر ترونات له القضية، ولا انت عندك شغل مرون في قطع البحر، اولا المهم عندكم شي خبر ديال شي صفار مرونكم ولا شي حاجة، بحال اللي عندكم حتى الشغل ديال السحر، بحال اللي كانوا داروا لكم شي سحر ولا شي حاجة رشوها لكم في العتبة، والحمد لله دابا ما بقاتش الاثار ديالو، ولكن مازال عندكم شي سحر ولا عندكم شي حاجة مرشوشه في العتبة. حضروا راسكم ملي كيدخل عليكم من العتبة. مازال في 3 وقات غتسمعوا خبر الخير، ومازال عندكم ان شاء الله شي حاجة ثقيلة غتاخذوها. مازال عندكم مسائل. شكون هاد البنت البيضاء؟ شكون هاد البنت هادي؟ كاينه شي بنت طويلة عندها علامة في وجهها، اولا عندها ليمار في وجهها، اولا عندها الخالة في وجهها، ولا شي حاجة، شي بنت طويلة. حضروا راسكم منها البنت البيضاء. بنت طويلة بيضاء مربع، بنت طويلة بيضاء عندها الشعر قصير مربوع الشعر، الشعر واصل لها الكتافه اولا زايد عليه شوية. حضروا راسكم منها، راه كتدخل تخرج عليكم بالغدر. وحضروا راسكم من الذكر اللي وعدكم بشي حاجة وما وفاهاش. حضروا راسكم بالذكر اللي وعدكم بشي حاجة وما وفاهاش، حيت المسائل ديالو حتى هو في الطابله ديال المخزن قاصحة، ولا غتسمعوا عليه شي حاجة ديال الطابله ديال المخزن. عندكم حتى الخدمة ديال الفقي كانت مخدومة لكم الخدمة ديال الفقي، وبحال اللي حاولتوا تفكيها ولكن مازال ما تفكاتش، مازال ما تفكات لكمش الخدمة ديال الفقي البنت البيضاء. شي مسائل ديال الفقي راه مازال عندكم واحله، شي خدمة ديال الفقي راه كانت مصوبه لكم، ولكن مازال عندكم لحد الان شي حاجة واحله. اللهم صل على رسول الله، اللهم صل على الحبيب الشفيع. بنت البيضاء سير اخي الله يصوب لك طريقك، سير بنتي الله يحن عليك، سير بنتي الله يسهل امرك، سير بنتي الله يكبر بيك. وش غنقول لك، فهمتيني؟ نتوما قلبك كبيض وقلبك كبيض وكتفكري في الخير الحمد لله، ولكن مازال الامور ديالك موقفه، ومازال عندك الامور ديالك مازال لحد الان كما كنشوفوا الامور ديالك موقفه البنت البيضاء، ولكن ربي كبير. مازال كما قلنا عندك الخير، مازال عندك الحاجة ثقيلة، ولكن العديان اخي راهم مستفين لك، العديان راهم كما كنقولوا فهمتيني دخلوا حتى العتبة ديالنا وضرونا. مازال غنسمعوا اخبار الشر على ان شاء الله العدو ديالنا اللي كانوا حنا، مازال شي وحدين من دمنا ولحمنا، هذوك اللي تبعونا وهذوك اللي قهرونا وهذوك اللي ظلمونا، بحال اللي دوزتي القهر وبحال اللي دوزتي الظلم من دمك ولحمك، حتى من دمك ولحمك بحال اللي دوزتي القهره ودوزتي الظلم، وبحال اللي شي حاجة فهمتيني ما كانتش هي هذيك. هادشي كنقول لك انا من دمك ولحمك. مدموكم حمق راهم كانوا غادرينكم وكانوا قاهرينكم وكانوا حاقرينكم، ولكن بجاه الله ورجال الله وداكشي اللي كتخدموا نتوما بنيه ما غيكون غير الخير باذن السميع العليم. مازال ان شاء الله عندنا الشغل ديال شوفي خملي ركانيكم وديك البلاصة اللي عندكم البيت البيضاء فيها الكحوليه في الدار، او البلاصة اللي كتجري فيها الماء في الدار، بخروها بالحرمل ورشوا فيها شي معلقه ديال الحليب ضروري. البنت البيضاء بالنسبة اللي عندكم العسبه في شي بلاصة مظلامه او شي بلاصة اللي كتجري فيها الماء او كتعيا ما تجمعوا منها الماء وكتلقاو فيها الماء، خصكم ترشوا فيها الحليب وديروا فيها كما كنقولوا المسائل ديالها، حيت عندكم تسلم لها المهم في العتبة. شحال من وحده فيكم عندكم المهم في العتبة. وبالنسبة للبنت البيضاء ديال اللي كتعصب بزاف، راكم بنتو اللي معصبين، راكم بنتو اللي مقلقين. البنت البيضاء اللي عندكم الشغل ديال الحمو حتى هو طالع تسليم الله، وعندكم الشغل ديال العيالات دوزتوه حتى هو ماشي هو هذاك. المهم اللهم صل عليك رسول الله، الله يدير لكم الخير. بالنسبة للبنات اللي بغات قراءة خاصة، بطبيعة الحال الرقم ديال التليفون ديالي راه كنخليه في صندوق الوصف او على الشاشة بطبيعة الحال في طالع الفيديو. كنتمنى لكم نهار سعيد وعيد مبارك سعيد بالسميع العليم. شكرا لكم وتحياتي لكم، اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.